بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الرسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا النهارده هنعمل فيديو جديد. بس يا ريت لو كنت مش اول مرة تشوفين تشتركي في القناة او تدوسي على زر الجرس وتدوسي على كلمة الكل عشان توصلك مني كل جديد، وتدوسي لايك عشان الفيديو يرتفع. ويا حبايبي اللي معايا اصلا في القناة، يا ريت تدوسوا لي لايك عشان خاطر الفيديو يرتفع. احنا النهارده انا زهقت من كتر الاكل نواشف. طبعا انا مش كل يوم بنزل لكم فيديو، فانا الايام اللي ما بنزلش دي طبعا بتبقى اكل نواشف، صدوق، كفته، بانيه، بيتزا، حاجات اللي احنا عملناها مع بعض قبل كده في القناه. فالنهارده اول يوم بقى هنعمل اكله حلوه كده من بتاعت زمان، اكل اللي بيشبع ويدفي البيت كده، تحس ان البيت فيه بركه. هنعمل كوسه وهنعمل بزله. طبعا انا دايما بعمل حاجتين، نوعين خضار، عشان انا ما عنديش حد بيجتمع على نوع واحد ابدا، غير هي الباميه الوحيده. الباميه والملوخيه، لا، الباميه والملوخيه والقاس، الثلاث دول حاجات بيجتمعوا عليهم كلهم. اما الحاجات التانية لازم يبقى فيه فرق. فانا النهارده هعمل كوسه وبزله. انا جبت اللحمه وحطيتها على النار تستوي، لان انا بنحبها مهريه قوي، يعني قوي في الاكل. فبسلقها الاول، بحط الميه واحط فيها مرقه ومكعب مرقه وبصلايه وملح وفلفل اسمر، وبحطها على النار لغاية ما تستوي. وبعد كده بعمل بقى الخضار. أنا جبت الكوسة حكيتها وقطعتها دواير زي ما انتم شايفين كده، حلقات. وبعد كده عملت التسبيكة عادي. أنا ما عنديش النهاردة سمنة، فأنا حطيت حتتين ليا أو 3 حتت صغيرين مكعبات كده. وبعدين أول ما ينزلوا اللية بتاعتهم بحط شوية زيت، وعادي بحط بقى البصلة وبشتغل عادي. حطيت البصلة، وأول ما اتشوحت حطيت الطماطم، وبعدين حطيت فيها الملح والفلفل الأسمر، وطبعا السكر ما ننساش خالص. وانا بحس ان الخضار بتاعنا الاصلي الاساسي، يعني اللي اتعلمناه من امهاتنا، ما بيبقاش فيه بهارات. حلاوته انه بملح وفلفل اسمر بس. فين يعني ممكن تحط مكعب المرق مع الشوربه، فبتدي طعم طبعا برضو حلو قوي. هنا بعد ما حطيت الطماطم، حطيت بقى فيها، نقلت فيها اللحمه عشان خاطر تاخد من طعم الطماطم الصلصه. وبعد كده سبتها تتسبك. واول ما اتسبكت نقصتها بقى، قسمتها بقى في حلتين حسب كمية اللي احنا هنعمله. يعني انا عندي كوسة اكتر، فسبت الحلة فيها صلصة اكتر. وبعد كده حطيتهم هما الاتنين كده يتسبكوا. وهنا بشيل حبة عشان خاطر لو الصلصة طلعت كتير، بتصرف بشيلهم، يعني بحطهم في الفريزر. طلعوا حبة صغيرة برجعهم تاني. هنا انا رجعتهم كنت ساعتها. وبعد كده حطيت عليها الشوربة بقى تاني تكمل، وبعدين قلبتها كده ونغطيها بقى ونسيبها تستوي وتتسبك مع بعض كده أحسن. وطبعا ما نعملش الملح، عشان دي حاجة أنا دايما بتبوظ مني بسببها. ما تظبطيش الملح أبدا، سيبيها عدبة، وقبل ما تتسبك، بعد ما تتسبك تظبطي ملحها، يعني دي نصيحة. وبعد كده حطيت في الحلة التانية البسلة، وحطيت أنا بحط الأول البسلة والجزر واسيبهم شوية، وبعدين بحط عليهم البطاطس. هنا هي البسلة والجزر كانوا يعني خدوا شوية سوا، وبعدين نحط عليهم البطاطس عشان البطاطس ما تتهريش وتفضل مكعبات يعني. وحطيت عليهم البطاطس وزودتهم شوية شوربة وسبتهم يتسبكوا. ودي الكوسة هي بتتسبك، وهتبقى أكلة جميلة والله، وهتبقى تحسي إن البيت فيه دفى كده. وقت ما تعوزي تاكلي تقومي تغلي فيه رز وكوسة وتاكليه، رز وبسلة وتاكليه. لكن الأكل التاني ده بحس إن أول ما بيخلص خلاص الدنيا بتخلص. ودي الأكلة أهو قدامي، ودي الليمون اللي احنا عملناه مع بعض في المرة اللي فاتت. طبعا لسه الزيتون. ويا رب تعجبكم إن شاء الله، بالهنا والشفا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.